السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الكيكه كتجي خطيره بزاف، لذيذه، توجدوها هكا للضياف اللي غادي يجيو عندكم، تحمر لكم وجهكم قدام ضيافكم. مقادير ديال الكيك العادي، ولكن نكهات مختلفين. غادي نضيفوا عليها بعض المكونات اللي غادي يغيروا لينا الكيكه 180 درجه. صراحه كتجي خطيره بزاف. غنخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. في اناء درت شويه ديال الملحه مع 4 ديال الحبات ديال البيض. من الاحسن ديروا البيض يكون هكا بحراره ديال المطبخ باش هكا يطلع لكم دغيا. وغادي نضيف كاس ديال السكر سنيده، عبرت لكم هنا بالكاس ديال العنبه. القياس بالغرام هي 150 غرام ديال السكر سنيده. غادي نحاول نطرب مزيان هكا حتى كيطلع عندنا داك البيض ويتغير لينا اللون ديالو على هذا الشكل. ودابا غادي نضيفو الزيت. بالنسبه للزيت عندي هنا كاس الا ربع ديال الزيت اللي هي 120 غرام ديال الزيت. انا غادي نطرب غير شويه بشويه وانا كنزيد في الزيت على هذا الشكل هكا باش ما يطيحش لينا داك البيض اللي خلطنا هو والسكر. وكيكون عندنا القوام ديال الخليط ديالنا كيجي ثقيل. وبالنسبه للحليب نفس الكميه ديال الزيت غادي نديرو كاس الا ربع ديال الحليب اللي هي 120 غرام ديال الحليب. صافي هنا غادي نخلط غير باليد، ما نحتاجوش باقي الطراب الكهربائي. وصافي هنا غادي نضيفو الماء الزهر، هو اللي غادي نسمو به الكيك ديالنا، هو اللي غادي يخلي لنا واحد المذاق اللي مختلف في الكيكه. يعني عكس الا درنا الفاني، يعني الماء زهر كيعطيكم واحد المذاق اللي خطير بزاف في الكيكه، يعني مختلف تماما. وهنايا غادي نضيفو الدقيق. بالنسبه للدقيق غادي نديرو 2 كيسان ديال الدقيق، كل كاس كتكون فيه 100 غرام. الدقيق يكون مغربل من قبل كما كتلاحظوا، ضروري تغربلوه. وغادي نضيف 3 ديال الخمارات حمرين حتى هما غادي نغربلهم. وهنا غادي يعني نخلط هاد 2 كيسان حتى كندخلهم في الخليط ديالي، ومن بعد غادي نضيف عليهم الكاس الثالث. ولكن الكاس الثالث ما غاديش نعمروه يعني مزيان، غادي نديرو كاس الا ربع ديال الدقيق. المجموع ديال الدقيق غادي يكون 280 غرام ديال الدقيق. فهنا ملي ضفنا داك 2 كيسان يعني جا الخليط باقي جاري. دابا غادي نضيفو داك الكاس الا ربع ديال الدقيق كما كتلاحظوا، حتى هو غادي نغربلوه. وغادي نخلطوا الخليط ديالنا مزيان حتى ما كيبقاوش فيه دوك التكتلات ديال الدقيق. هذا هو القوام ديال الكيك ديالنا كما كتلاحظوا. انا غادي ناخذ هذا الخليط ديال الكيك وغادي نقسمه على 2. غادي ناخذ الخليط الاول غادي نخليه يعني هكا كيكون ابيض، والخليط الثاني غادي نضيفوا ليه اللوز اللي خضيته وحمرته في الفران هو القشور ديالو، من بعد حنطو. يعني تاخذوا غير كميه اللي قليله كما كتلاحظوا، يعني كتعطينا نص كاس ديال اللوز اللي كيكون هكا محمر ومطحون. ما طحنوش بزاف، خليوه هكا دوك الطريفات يجيو هكا باينين في الكيك. ومن بعد ضفت نص معلقه صغيره ديال القرفه. بالنسبه لهاد المزهر والقرفه واللوز كيعطيونا واحد الخليط اللي خطير بزاف. ملي كتاكلوها كتجي لذيذه بزاف. نتمنى ان شاء الله الناس اللي ذاقوا هاد الكيكه يبانوا عندي هنايا في التعليق يقولوا لي الراي ديالهم في هاد الكيك، حيت صراحه عجبتهم بزاف. وحتى في المذاق كيجي مختلف على الكيك العادي. غادي تاخذوا هنايا اي مول بغيتو كتدهنوه بالزبده وكترشوه بالدقيق. انا درت هنايا هاد المول ديال الكرانيت كندهنو غير بالزبده حيت هو ما كيلصقش. ودرت ليه هكا شويه ديال الرقائق ديال اللوز اختياريا ماشي بالضروره، بامكانكم انكم ديروا الدقيق. صافي هنا كتاخذوا الخليط ديالكم وكتبداو ديروا شويه بشويه هكا. يعني الا بيتو ديروا هاد الطريقه اللي درت انا، اولا تاخذوا داك الخليط الاول ديروه كقاعده الاولى، تكبوا كامل داك الخليط الاول ومن بعد ديروا فوق منه داك الخليط اللي كيكون فيه اللوز هكا، باش ملي نقطعوا الكيك ديالنا يجيونا هكا دوك اللوينات هكا الابيض والقهوي.
او الا بيتو ديروا الكيك ديالكم تكون هكا كلها لون واحد، الا ما بيتوش ديروا هاد جوج لوينات لكم الاختيار. يعني تاخذوا الخليط وكله تضيفوا ليه اللوز، او لا ديروا كاوكاو او لا القرقاع اللي متوفر عندكم اللي بيتو. تقدروا تضيفوا ماشي بالضروره ديروا اللوز، بامكانكم انكم ديروا كاوكاو. صافي انا كنستمر بهذه الطريقه حتى كنكمل الخليط ديالي كامل وغادي ندخلها الفران. هنا غادي ندير فوق، ندير ديك المقله ثقيله، ندير فوق منها هاد المول وندخلها الفران. غنخليها يعني شعلت عليها غير لتحت حتى تهبط، ومن بعد شعلت عليها الفوق هكا خدات ليا داك اللوين المحمر وخرجتها. وهنايا كنحاول نديمو ليها من المول وهي سخونه، وغادي نقلبها فوق ديك الشبيكه وغادي نخليها حتى كتبرد باش نديروها في الطبق ديال التقديم. وتيجي هذا هو الشكل ديال الكيك ديالي. وبالنسبه لذاك الرقائق اللوز اللي درنا كيعطي لينا واحد الشكل هكا يعني الكيك ديالنا كتزين. يعني ما تحتاجوش انكم باقي تزينوها بشي حاجه، هي راها مزينه راسها براسها. صافي هنايا كناخذ شويه ديال السكر كلاصي، ضفت ليه شويه ديال الماء زهر وكتخلطوه، نديرو هكا الكلاصاج باش نديرو من فوق الكيك ديالنا. كنخلطو مزيان وغادي نحاول نسقي به الكيك. بالنسبه لهذا الماء زهر يعني بغيتو ديروا ما بغيتوش يعني تقدروا تخليوه هكاك، ولكن هذا الماء زهر اللي كنديرو من الفوق يزيد عاوتاني واحد المذاق اللي لذيذ بزاف. وانا يعني كثرته، كناخذ اي مرسو قطعته كندير فوق منه هذا الخليط ديال الماء زهر، كتجي خطيره بزاف. نتمنى ان شاء الله تجربوها بنفس الطريقه وراه غادي تعجبكم. تيجي هذا هو الشكل ديالها. فهنايا تقدروا تزينوها باقي يعني باللوز هكا من الفوق ولا اي حاجه بغيتو صراحه، اولا تخليوها غير هكاك. وتيكون هذا هو الشكل ديالها، يعني هكا تيجي باين داك الكيك البيض وداك الكيك اللي تيكون فيه هكا اللوز. غير هنايا يعني ما كيبانش بزاف، عندي الاضاءه شويه قليله في الكوزينه. غادي نخرج هذا الجرده باش يبان لكم هنايا الفرق. يعني غير الكيكه يعني ما واخداش حقها في التصوير صراحه. وبالنسبه الريحه ديالها كتشهي صراحه، واحد المذاق فيها اللي لذيذ بزاف. انا يعني كنصور وخصوصا في هذه اللقطه حيت انا صايمه وما بغيت ناكلها، ولكن شاهدني حيت فيها واحد الريحه اللي خطيره بزاف. نتمنى ان شاء الله تجربوها وراه غادي تعجبكم. كتجي لذيذه بزاف، توجدوها هكا الا عندكم شي عراضه، جا عندكم شي ضيف عزيز توجدوها ليها، يعني غادي تحمر لكم وجهكم قدام ضيافكم. لذيذه بزاف صراحه، مذاقات مختلفين، نكهه مختلفه، يعني مختلفين صراحه على الكيكات العاديين. فنتمنى هذا الفيديو اللي شاركت معكم اليوم يعجبكم. الى عجبكم ما تبخلوش عليا بلايك ديالكم والتعليق ديالكم الزوينه اللي كتفرحني. وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم في هاد الفيديوهات الاخيرين، خصوصا واحد الفيديو ديال الشوربه. كنشكر بزاف الناس اللي خلاو ليا فيه تعاليق، والناس الجداد اللي انضموا للقناه ديالي كنقول لكم مرحبا بكم وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم. وهنا غادي نقول لكم السلام عليكم الى فيديو جديد ان شاء الله وصفات جداد، وفي امان الله.